वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। اللهم ارزقنا العافية اللهم ارزقنا العافية وألبسنا ثوب الصحة والسلامة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. إنما سلطانه على الذين يتولونه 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 والذين هم به مشركون. اللهم أبعد تسلط الشياطين علينا. اللهم يا ربنا اقطع عن كل شيطان سبب يربطه بنا. اللهم لا سلطان للشياطين علينا. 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 اللهم اقطع عنه كل سبب يربطه بنا. اللهم أحرقه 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 حرقا. اللهم أحرقه في الجسد حرقا. اللهم احرقه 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 حرقا. اللهم احرقه. اللهم احرقه. اللهم احرقه حرقا. اللهم احرقه حرقا. اللهم احرقه حرقا. اللهم احرقه حرقا. اللهم احرقه. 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 اللهم احرقه حرقا حرقا. اللهم احرقه حرقا حرقا. اللهم احرقه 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 حرقا. اللهم اخرجه صاغرا ذليلا. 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 اللهم اخرجه صاغرا ذليلا لا يقدر على البقاء في الجسد. اللهم اخرجه صاغرا ذليلا لا يقدر على البقاء في الجسد بحولك وقوتك يا عزيز يا جبار. بقوتك يا ربنا يا عزيز يا جبار. اللهم يا حي يا قيوم. اللهم يا حي يا قيوم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. اللهم يا حي يا قيوم
يا ذا الجلال والإكرام. نسألك بعظمتك وجلالك وبأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تشفينا شفاء لا يغادر سقما، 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 أن تشفينا شفاء لا يغادر سقما. اللهم ارفع عنا كل ضر وبلاء، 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 اللهم ارفع عنا كل ضر وبلاء. اللهم اجعل هذا الشهر شهر الفرج لنا، اللهم اجعل هذا الشهر شهر الفرج لنا، اللهم اجعل هذا الشهر شهر الفرج لنا. اللهم اكشف عنا كل سحر قديم وجديد، اللهم اكشف عنا كل سحر قديم وجديد، اللهم اكشف عنا كل سحر قديم وجديد، اللهم اكشف عنا كل سحر قديم وجديد. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام السحرة، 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 اللهم زلزل الأرض تحت أقدام السحرة.